هذا هو الجزء الأول من المادة والخصائص الحرارية. اللي تشوفونه قدامكم هذا اسمه الثرمومتر. الثرمومتر هو مقياس لدرجة الحرارة. في يصير إذا حطينا الثرمومتر في غرفة ساخنة راح نلاحظ ارتفاع السائل اللي موجود داخل الثرمومتر. هذا السائل هو الزئبق. لكن السؤال ليش ارتفع الزئبق لما صارت درجة الحرارة عالية؟ احنا أخذنا من قبل أن الزئبق هو الفلز الوحيد اللي يكون سائل عند درجة حرارة الغرفة، عشان كذي حطيناه في الثرمومتر. فراح يكتسب هو طاقة حرارية. بعد ما يكتسب طاقة حرارية راح يتمدد وتهتز جسيماته وتبتعد عن بعضها البعض، يعطيك القراءة الجديدة. على سبيل المثال وين وصل هني؟ فوق 40 سيليزي. فإذن هذه هي القراءة الجديدة بعد تمدد الزئبق. فإذن أي شيء لما يسخن راح ياخذ مساحة أكبر بسبب ابتعاد الجسيمات عن بعضها البعض. وإحنا قلنا دائما أن كل شيء يهتز حتى لو تشوفه ثابت. فلما تضيف له طاقة حرارية هذا يعني أنك زدت من عملية الاهتزاز، وبالتالي هذه الجسيمات راح تبتعد عن بعضها البعض. ونفس الشيء إذا سوينا العكس، إذا يبنى ثرمومتر وهذا الثرمومتر حطيناه في غرفة باردة راح نلاحظ أن درجات الحرارة في الثرمومتر راح تنخفض بسبب انكماش الزئبق. فأنت بردت الزئبق وخليت حركة جسيماته تهتز أقل، وبالتالي راح ينكمش. فإذن الحين خلونا نعرف التمدد الحراري. شنو هو التمدد الحراري؟ التمدد الحراري هو التمدد اللي يكون نتيجة اكتساب طاقة حرارية، أو تقدر تقول التمدد الحراري هو زيادة في حجم المادة لما ترتفع درجة حرارتها. فإذن هذا هو تعريف التمدد الحراري. لكن في معلومة أن التمدد الحراري مو بس ينطبق على المادة السائلة، أما ينطبق على المادة الصلبة والمادة الغازية. أكيد في مرة سألت نفسك ليش يرتفع هذا البالون؟ شو اللي يخليه يرتفع في الهواء؟ داخل البالون في جسيمات الهواء، جسيمات المادة الغازية. وإحنا خذينا من قبل أن الكثافة تتناسب طرديا مع الكتلة لكن عكسيا مع الحجم. فأنت لما تسخن هذا يعني أنك قاعد تزيد من الحجم، وبالتالي الكثافة راح تقل، وهذا هو اللي يسبب ارتفاع هذا البالون. فأنت لما تسخن الهواء داخل البالون راح يتمدد، ولما يتمدد تقل كثافته. خلينا نسوي تجربة تثبت التمدد الحراري. راح نجيب مقياس ونجيب مثل قضيب معدني، وهذا القضيب المعدني غير مسخن. راح أشوف أن القضيب هذا يتلائم ويدخل في أداة القياس بكل سهولة. لكن شو يصير إذا أنا كررت نفس التجربة لكن جبت هذا القضيب وقمت بعملية التسخين؟ لما أقوم بعملية التسخين راح نلاحظ أن القضيب هذا راح يتمدد، وهو عبارة عن مادة صلبة راح تهتز أكثر وتبتعد عن بعضها البعض، وبالتالي المادة هذه راح تتمدد. بعد ما تمدد القضيب المعدني راح نروح ونحاول ندخله في أداة القياس. راح نشوف أنه هو ما راح يقدر يدخل. السؤال ليش؟ لأن زاد في الطول. لكن نفس هذا القضيب لما تخليه يبرد بعد التسخين راح ينكمش ويعود إلى طوله الأصلي، وهذا نتيجة تقارب هذه الجسيمات عن بعضها البعض. فبعد ما يبرد راح تشوف أنه يدخل إلى أداة القياس بكل سهولة. احنا نعرف أن الفلزات هي الأكثر تأثرا بالحرارة، نتيجة لذلك في مسامير اسمها المسامير الفلزية، وهذه المسامير تستخدم في ربط الصفائح الفلزية ببعضها البعض، وهذه الصفائح الفلزية تستخدم في بناء السفن. ايش راح اسوي انا؟ راح اجيب مسمار فلزي واسخنه، فلما يسخن راح يتمدد، وبعدها راح ادخله في هذا الثقب اللي موجود في الصفيحة الفلزية. راح ادخله عن طريق الطرق، فراح اجيب مطرقة واطرق هذا المسمار الفلزي لما يدخل في ثقب الصفيحتين. النهاية هذه نلاحظ أنها هي مستديرة، هذا بسبب الطرق. الهدف من هذه العملية أن لما يبرد القرص راح ينكمش، ولما ينكمش يشد الصفيحتين على بعضهم البعض بإحكام مثل ما أنت شايف. فالصفيحتين اقتربوا من بعضهم البعض بعد عملية انكماش هذا المسمار. لكن هني لاحظ المسافة اللي بينهم، لأن المسمار متمدد فهو ما يقدر يقربهم بشكل كافي ويربطهم ببعض بشكل محكم.
مثل هالصورة هذه. انت اكيد مريت بهالمشكلة اللي مرينا فيها. لما يكون عندي انا بطل وعليه غطاء فلزي، وهذا الغطاء الفلزي انت ما قدرت انك تفكه، ما قدرت تفك هذا البطل نتيجة التصاق هذا الغطاء الفلزي بالزجاج بإحكام. راح نسوي شو الحل؟ راح نودي هذه الزجاجة ونحطها تحت ماي حار، ماي ساخن. بعد ما حطيناها بماي حار، الفلز هذا او الغطاء الفلزي راح يتمدد، وبالتالي اقدر انا افكه بسهوله. لكن انتبه ان تمدد الغطاء الفلزي هذا راح يكون اسرع من تمدد الزجاج. لو كانوا اثنيناتهم يتمددون بنفس النسبه ما راح اقدر ابطل هذا الغطاء الفلزي، لكن لان تمدد الغطاء اسرع بكثير من تمدد الزجاج، وبالتالي تمدد الزجاج البطيء ما راح ياثر على هذا الغطاء الفلزي، وهذا راح يسهل علي اني افك الغطاء عن الزجاج، وراح يسهل علي اني افك الغطاء عن الزجاج هذا. هذه عجلة قطار وانا ابي اركب عليها اطار فولاذي، فراح اجيب الاطار واقوم بتسخينه. فلما اقوم بتسخينه راح يتمدد ويعطيني شكل جديد. فلما يتمدد هذا هو الوقت المناسب اني اركب عليه الاطار. فالخطوه اللي بعدها راح اروح على العجله واركب عليها الاطار. راح نشوف ان الاطار هذا يتلائم بشكل مناسب على العجله. ليش؟ لان الاطار هذا في حاله تمدد والجسيمات مبتعده عن بعضها البعض، فهي في حاله اهتزاز شديد. بعد هذا راح اترك الاطار لما يبرد. لما يبرد راح يشد على عجلة القطار بإحكام. فإذا أنا قاعد ألعب بالتمدد وقاعد ألعب بالانكماش. فأول شيء مددت هذا الإطار من خلال التسخين، وبعدين خليته لما يبرد انكمش على عجلة الإطار والتصق فيها بإحكام. شنو هو الشريط ثنائي الفلز؟ شريط ثنائي الفلز هذا شريط يتكون من فلزين، على سبيل المثال النحاس وفلز آخر اسمه الأنفار. الفلز هذا الأنفار هو عبارة عن سبيكة فيها حديد ونيكل. لما أحط الحديد والنيكل في سبيكة راح يعطيني الأنفار. الحين إيش راح يصير لما أسخن أنا الشريط ثنائي الفلز؟ لما أسخن الشريط هذا راح ألاحظ أن يتقوس ويميل. سبب هذا التقوس أن النحاس تمدد أسرع من الأنفار، وبالتالي راح يميل عليه. فلازم تعرف أن النحاس هو يتأثر بالحرارة أكثر من الأنفار، وهو سبب هذا التقوس. هو راح يميل على الأنفار وراح يتمدد، فلما يتمدد أسرع منه هذا يعني أنه يميل عليه ويتقوس. بما أن الشريط ثنائي الفلز عنده هذه الخاصية، خاصية التقوس، أنا أقدر أستخدمها. أقدر أحطه على سبيل المثال في الغلاية. احنا نعرف أن الماء يغلي عند 100 درجة سيليزية. على سبيل المثال لما يوصل الماء في الغلاية إلى 100 درجة سيليزية، الشريط ثنائي الفلز مثل ما أنت شايف راح يميل على مقياس درجة الحرارة عند 100. فلما يميل عليه هذا يخلي الغلاية تفصل. ليش؟ لأن هذا الشريط وصل عند مقياس احنا حاطينه عند 100 درجة سيليزية. فلما يوصل عند 100 درجة سيليزية هذا اللي هي حالة الغليان، فعلى طول راح تفصل الغلاية. ايضا هذا الشريط له استخدامات ثانية. اقدر احطه في اجهزة الانذار للحريق، اقدر احطه في الثرموستور اللي هو منظم درجة الحرارة او منظم الحرارة، واقدر احطه بالفرن، واقدر احطه في المكواة والسخان والثلاجة. فكلهم يعملون بنفس الطريقة تقريبا. لكن ليش احنا نحط الفلز الأكثر تمددا في الجهة الخارجية؟ الجواب احنا حطينا النحاس في الجهة الخارجية عشان يصير أطول من الفلز الداخلي اللي هو الأنفار، وعشان يساهم في عملية التقوس. فلما أنا أحط الفلز اللي يتأثر بالحرارة أكثر ناحية الجهة الخارجية، هذا يعني أن أنا قاعد أساهم في عملية التقوس، وهذا يفيدني. فلازم تعرف أن التقوس حصل لأن النحاس يتمدد أسرع وأكثر من الأنفار، وبالتالي النحاس يميل على الأنفار.